مع ضيف الصاد الليلة السيد مسار عبد المحسن الكاتب والصحفي. أهلا بك سيد مسار. انطلاقا مما ذكره السيد مصطفى الكاظمي حيث ألمح إلى جملة في غاية الأهمية بأن الحكومات تذهب والدولة باقية، فيما لو تحدثنا عن ألف باء الإصلاح، عن مفردات الإصلاح، عن أدوات الإصلاح، هل هي متوفرة؟ من أين نبدأ وبماذا نبدأ؟ مساء الخير، تحية لحضرتك وتحية لمشاهدي قناة الشرقية. أنا أعتقد أن المراهنة على ما يقوله السيد الكاظمي ليس له محل من الإعراب في الوضع الحالي. السيد الكاظمي هو يحاول أن يحقن الأمل في شارع عراقي منهك متعب، ولقد شاهدنا مثلا ماذا يحدث الآن من أوضاع أمنية إذا أردنا أن نغض النظر عن الأوضاع الاقتصادية التي يعاني منها الشعب العراقي، وربما تفاقمت منذ اليوم الأول الذي تولى فيه رئاسة الوزراء كمرشح توافقي ومرشح تسوية بين الأحزاب. سيد مسار، اسمحي لي زميلتي، سيد مسار، نريد أن نعرج معك على الشأن الاقتصادي أكثر وليس على الشأن السياسي دون أن نجرح بأحد. بماذا نبدأ وكيف نبدأ اقتصاديا لكي نصل إلى الإصلاح المنشود؟ يعني أنا أعتقد أن مثلا على حكومة السيد الكاظمي إذا كانت أن تريد أن تقوم بحلول سريعة، مثلا أن تلتفت إلى أن نسبة العمالة الأجنبية حاليا الموجودة في العراق ومن الدول الآسيوية هي 600 ألف يد عاملة، ربما تقليص هذه الأعداد أو على الأقل الإبقاء على الأيدي العاملة الماهرة ودفع مزيد من الشباب العراقي إلى سوق العمل ربما يستطيع أن يحرك الوضع الاقتصادي. هذا واحد. ثانيا، مسألة المناطق الحرة، شاهدنا المناطق الحرة في العراق مثلا دائما ما تستعين فيها خاصة تلك التي تشرف عليها إيران وتكون مناطق للتغليف والتعبئة وبيع المنتوجات. أعتقد أنه أيضا من الممكن أن تقوم الحكومة بتسليط بعض الأيدي العاملة وضخها في جسد هذه المناطق الحرة، وبالتالي تحريك سوق العمل، تحريك الاقتصاد، ربما تخفيض مستوى البطالة. أيضا هنالك مسألة ربما ثالثة ومهمة يجب الالتفات إليها من قبل الحكومة العراقية. أعتقد أن مسألة مثلا رفع وخفض أسعار الدولار حسب ما نشاهده الآن لم تنتج فرقا حقيقيا، بدليل أن بيعها الآن هو بنفس الفروق التي كان يباع بها الدولار عندما كان ب 120 ألف دينار عراقي لكل 100 دولار. إذن أنا أعتقد أن على السيد الكاظمي رغم أنه ربما محق، هنالك علاجات تحتاج إلى وقت طويل الأمد، لكن أنا أعتقد أن هذه الممارسات والحلول البسيطة إذا ما جرى التركيز عليها تستطيع أن تدفع بالعراق دعنا نقول إلى شوط أفضل من الشوط الاقتصادي الذي يلعبه الآن. طيب، ولكن هل تطبق هذه الخطط إدارة الاقتصاد وتستهدف إصلاحا كاملا كما تحدث الكاظمي؟ سيد مسار، أنت تعلم قدمت في الحكومات السابقة الكثير من المبادرات، مرة مبادرة اقتصادية ومرة ورقة إصلاح، هذه المرة ورقة بيضاء. ماذا يمكن أن تختلف به هذه الورقة عن سابقاتها؟ ونحن بالتأكيد لا نحمل حكومة الكاظمي كل هذه الأعباء والخسائر اليوم بالاقتصاد العراقي، ولكن نريد نتيجة مختلفة أقله. أولا سيدتي، يجب أن ننتبه إلى مسألة معينة. كل الأمور التي تحدث في العراق حتى لو كانت في قطاع اقتصادي استثماري هي لابد أن تسير على السكة السياسية. لهذا أنا عندما أسلفت قبل قليل ووضحت هذا الموضوع، فإن الوضع السياسي هو الذي يتحكم في كل الأمور، ولكن أنا أعتقد أن ما يدعو إليه السيد الكاظمي هو يطلب معاونة جميع الشركاء في تنفيذ هذه الورقة. ولهذا هو أشار إلى أن هنالك دعنا نقول مؤتمرا إقليميا كبيرا يجمع به بين عدة دول عربية ربما كانت هنالك خلافات بينها بالسابق مثل قطر، الإمارات، مصر. أنا أعتقد أن هذه الدول بما تمتلكه من إمكانيات
لوجستية ومالية وتخطيطية ربما تستطيع أن تقدم للعراق شيئا، ولكن الشرط الأساسي أن تكون هنالك للعراق رؤية واضحة، أن لا يسعى فقط للحصول على ثمن سياسي بما معنى الاعتراف بشرعية النظام وترك المسائل الاقتصادية ورميها على الرف. نعم، شكرا لك على هذا الحوار الكاتب والصحفي مسار عبد المحسن.